مرحبا بكم أعزائي ويا ربيرنا. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. تستاهل، يلا خليك. تفضل. ايش انا معاه؟ بليز بالله بليز. شكرا. مرحبا بكم أعزائي الفيلمرز العظماء في كل مكان. يظهر إنه يومنا مثير ومميز، بس ميزته ما تكمن في اللي دوبكم شفتوه، ميزته تكمن إن إحنا اليوم حنتكلم عن شخص ساهم كثير في الصور المتحركة، بس مو بالصور، بالصوت والموسيقى. إذا أنت شفت The Lion King, Gladiator, Mission Impossible, Interstellar وغيرهم كثير، أكيد أنت لا إراديا سلمت عقلك ومشاعرك وقلبك لسحر أنامل هذا الرجل. نعم، اليوم فيلمرز يتحدثون في عبقرية هانز زيمر. المنتج والملحن الألماني المبدع هانز فلوريان زيمر ولد في فرانكفورت ألمانيا الغربية عام 1957. منذ طفولته زيمر مولع بالموسيقى والبيانو خصوصا، فبدأ ياخذ عليه دروس خاصة، لكن كان من الناس اللي يصعب عليهم الانتظام والالتزام في الدروس، فانطرد من 8 مدارس مختلفة خلال طفولته قبل التحاقه بفرقة موسيقية. نعم، يظهر أن الموضوع ما هو مقتصر على المخرجين فقط في هذه الصناعة. I was terrible at school. I never managed to go to university. But I started working for another film composer. يقول هانز زيمر عن نفسه انه سيلف توت، يسمع الموسيقى في عقله، ويقول ايضا انه فتى القرن العشرين اللي ساعدوا الكمبيوتر كثير في تقديم افضل اعماله. تأثر خلال مسيرته كثير بموسيقى الايطالي العظيم إنيو موريكون، ويقول زيمر في احدى مقابلاته انه قرر يكون كومبوزر للافلام والمنتجات البصرية مباشرة بعد مشاهدته وسماعه لساوند تراك فيلم Once Upon a Time in the West. زيمر يعتبر من أوائل الناس اللي أتقنوا فن دمج الموسيقى الإلكترونية المصنوعة بالكمبيوتر مع الأوركسترا التقليدية، واللي استخدمها في صنع ما يزيد عن 150 سكور موسيقي لأفلام مختلفة من عام 1982 وإلى يومنا هذا. رين مان، لاين كينج اللي جاب له أول أوسكار في تاريخه من أصل 11 ترشيح حصل عليهم خلال مسيرته، جلادياتر، ميشن امبوسيبل، بايرتس اوف ذا كاريبيان، انسبشن، انترستيلر وغيرهم كثير. And the Oscar goes to Hans Zimmer for The Lion King. من الآخر هذا شايب عبقري، أحتاج جنبي إنسان فاهم في الموسيقى عشان نقدر نطلع على جمجمته ونتأمل عبقريته. ومين أقرب لي الآن غير الإنسان اللي ساعدنا في صنع الثيم والسكور والهوية الموسيقية لفيلمر اللي قاعدين تسمعوها في كل فيديو. نعم، وائل حسين حيشاركني على طاولة فيلمر المتواضعة عشان نبحر أنا وهو في عبقرية هانز زيمر. I play music. That's what I do. مرحبا بكم أعزائي الفيلمرز العظماء في كل مكان مرة أخرى في فيلمرز يتحدثون في عبقرية هانز زيمر. معاكم براء عالم فيلمر ومعاكم وائل حسين. وائل حياك الله. حياك، نورت استوديو فيلمر المتواضع. الله يحييك حبيبي. قبل ما نبدأ نتكلم ونخوض في هانز زيمر في الأحاديث اللي ما حتنتهي عرفنا شوية مين هو وائل حسين عشان برضو الفيلمرز المتابعين يعرفوك. وائل حسين، بكالوريوس هندسة، وبشتغل حاليا مع تروي ستوديوز هنا في جدة. ايش بتشتغل؟ بشتغل موزع موسيقي، بشتغل في يعني إنتاج أغاني وموسيقى تصويرية. عظيم. يعني أنت درست هندسة صوت؟
لا أنا درست هندسة ميكانيك. بالضبط، هذا اللي بنوصل له. أنا درست هندسة ما ميكانيك. الذي ربط الميكانيكا بالموسيقى؟ شوف براء، الموسيقى دي معايا من لما كنت صغير. اوكي. ولما كملت هندسة ما قدرت أسيب ده الموضوع، وكملت برضو يعني بالإضافة للهندسة كنت برضو بشتغل في الموسيقى. حلو. كان يعني كان هناك في ماليزيا كنت بشتغل يعني في الموسيقى وبالإضافة لدراستي. من صغرك ايش الموسيقى، ايش اللي ربطك بالموسيقى منذ الصغر، وايش الآلات اللي بالبداية بدأ معي الموضوع حب بالبرامج، وكنت أنا كنت بغني أصلا، بنشد في المدرسة وكذا. فحبيت البرامج تبع تسجيل الصوت، كنت بروح استديوهات وانا صغير بسجل وكذا، فحبيت برامج التسجيل دي. فالآن تركت الهندسة تماما تركت الهندسة، أنا صار لي سنة متخرج والآن شغال في الموسيقى. هذا من حظنا، لأن لو ما تفرغت ما كنت سويت الحمد لله. طيب للي ما يعرف، في الفيديوهات السابقة من فيلمر في الانترو اللي في البداية بيجي حق فيلمر، الانترو الثيم ميوزك او الهويه الموسيقيه لفيلمر صنعها وائل حسين لنا الله يعطيه العافيه. وبقول لك جود جاب للمره العاشره، لانه فعلا المقطوعه هذه احنا ارتبطنا فيها عاطفيا وصارت جزء لا يتجزأ من هويه فيلمر. طبعا هذا ما هو بس الانترو اللي في البدايه، ايضا الباك جراوند اللي بتسمعوه، الصوت اللي تحت كلامي وانا بتكلم في الحلقات، المقطع اللي في الاوترو في نهايه كل فيديو، كلها مقاطع مختلفة. سوينا تقريبا ألبوم كذا صغير يمثل هوية فيلمر الموسيقية. صحيح. فخلينا نتكلم عن ده الشيء شوية. فأعتقد لما جيناك أنا وإياد عجزناك، إيش قلنا لك شيء كذا شيرلوك على لمحة سترينجر ثينجز على نكهة هاري بوتر. صح. شو براء هذا طبيعي يعني، أي أحد بيجيني دائما بيسوي لي دي الحركة، بدوني أكثر من حاجة. والغريب دي الحاجات أصلا بنفسها ما بتشبه بعض. ما هي مرتبطة بس إنه يعني طبيعي إنه أنت تبغى حاجة مميزة. أيوه. وتبغى حاجة من كل حاجة شوية. صحيح. كان يعني الحمد لله نحن كلنا كنا متفقين على الأشياء اللي أيوه، يعني على الأقل كنا عارفين الجانرا اللي هي نبغى الميستري، الساي فاي، الداركنس اللي في دي الاشياء. وطبيعي كمان انتم برنامجكم يعني تبع برنامج افلام، فطبيعي انه يكون اكيد موسيقى تصويريه، موسيقى افلام، اوركسترا، والهولينس هذا الموجود بالاوركسترا. عظيم. والكواير الموجود اللي حطيناه في النهايه. الكواير كان فكره عظيمه. طبعا الكواير احنا نعني فيه الاصوات البشريه اللي موجوده في المقطوعه، اللي هي تيجي في النهايه كون في المار. طبعا الكواير ده باصوات، أول شيء مين لصوتك الرائع حبيبي. صوتي النشاز، عشان كذا وطيناه مرة وخليناه كذا في الكورنر. ملهم، جمانة، ومي، ثانك يو سو ماتش، كلهم شاركوا معانا، وإياد أيضا. نبدأ نتكلم في هانز زيمر. طيب إيش يعني لك هانز زيمر؟ متى أول مرة اكتشفت هانز زيمر؟ كيف عرفت إنه واو أنا لما أشوف هذا الفيلم الآدم اللي شغال على الموسيقى هو هذا الشايب؟ شوف براء، أي أحد يبغى يدخل موضوع الموفي سكورينج، موسيقى التصويرية تبع الأفلام، حيعرف إنه هانز زيمر هو واحد من المميزين جدا فيها. نعم. بالإضافة لجون ويليامز وجيمس نيوتن. بس حتحصل إنه هانز زيمر مميز عنهم بإنه دمج ما بين حاجة اسمها السينثسايزرز، موسيقى إلكترونية. موسيقى بيورلي قاعدة تصنع من الكمبيوتر ما فيها آلات. أيوة. أحيانا يكون فيها آلات تتعدل على الكمبيوتر، بس إنه يعني موديفايد، بتكون سينثسايزد. أيوه. بالإضافة للأوركسترا ميوزك، للسيشن الكامل، سترينجز الحقيقية اللايف ميوزك. فهو من أوائل الناس، أو يمكن هو أول شخص دمج ما بين سينثسايزرز والأوركسترا ميوزك. عظيم. واستخدمها. وكمان هو أصلا يعني هانز زيمر يعتبر من المدرسة الجديدة اللي هم بيستخدموا حاجة بيسموها DAW Digital Audio Workstation. يعني الموسيقى بتتألف كلها على الكمبيوتر بمرحلة بيسموها موك اب ميوزك. اوكي. تتسوى الموسيقى، بعد كده تنعرض على بتروح للأوركستريشن اللي هو اللايف ميوزك. روح بتتسجل. يعني احنا اللي بنسمعه في المنتج النهائي من الفيلم أيوة. تم عزفه حقيقة. نعم، اغلب احيانا ما بينعزف. لو كان في سينثسايزرز حتكون مضافة عليه. حتسمع انت السينثسايزرز، حتسمع اصوات غريبة كده. بس هو اصلا في البداية هانز زيمر يعمل كل ده لحاله على كيبورد في برنامج. صح. ووقت ما يثبت انه خلاص انا ابغى ده ياخذها ويجيب الالات والناس. صحيح. اوكي. طبعا هذا حيختصر لك وقت كثير، لانه يعني شفت زي اللي حصل معانا مثلا في فيلمر، نحن عملنا موسيقى كامله في البدايه. صحيح. ورحنا غيرناها لانه ما شفناها راكبه على اللي احنا مو اللي احنا عاوزينه. صحيح. فده حيوفر علينا جهد، وحيوفر علينا طبعا فلوس، وحيوفر علينا اشياء كثير. عظيم. فطبعا هو مدرسته انه هو بيعمل موسيقى. طبعا هذه اغلب الناس الان كذا، سواء كانت اغنيه او كانت موسيقى تصويريه، بتنعمل على الكمبيوتر وبعدها بتنعزف لايف. عظيم. طيب ايش من اوائل الاشياء اللي سمعتها لهانز زيمر وعجبتك وعايشه معاك؟ من اوائل الاشياء اللي كانت هانز زيمر مميزه حتى اتوقع عند كثير من الناس هي بايرتس اوف ذا كاريبيان. عظيم. موسيقى هيز بايرت مثلا. بالضبط.
فأتوقع يعني ما في أحد ما يعرف دي الموسيقى. فهذه كانت من أوائل الأشياء اللي أنا عجبتني، كيف هو عيشك شعور العظمة ده تبع الأوركسترا، زائد إنه هو أصلا كان فيلم خرافي. نعم. فبعد كده رحت لفيلم جلاديتر. جلاديتر كان من الأفلام يعني الساوند تراك تبعه كان مميز جدا عندي. كان في شعور غريب بديك، هو ده ساوند تراك يحط صوت البنت في البداية، شكل الموسيقى، السينثسايزرز اللي كانت موجودة، كان شكل رهيب. صحيح. الباتلز اللي كانت بتصير صحيح. يعني كانت موسيقى غريبة. الناس اللي شافت الفيلم حتلاحظ بفقرة الباتلز موسيقى غريبة، يعني بتروح كده انسين، بتصير مجنونة الموسيقى. أيوة. هذا دليل على الدموية. هو كان يبغى يحسس الناس انه كان في حاجة ميسي بيصير، فوضى يا عيني. طيب غير جلاديتر، ذا لاين كينج مثلا. ذا لاين كينج على فكرة كان أول فيلم لهانز زيمر أنيميتد، بيكون أول مرة بيعمل ساوند تراك لأنيميتد موفي. فكان بالنسبة لي تحدي، بس إنه شوف الآن ذا لاين كينج مين ما يعرف الموسيقى، مين ما يعرف الموسيقى. وبالمناسبة هو كتب كثير قبل ما يعني كتب موسيقى كثير قبل ما يوصلوا لدي الموسيقى اللي هم عاوزينها. وهانز زيمر بالمناسبة قبل ذا لاين كينج كان أصلا هو بأفريقيا. بس الجو الثيمز الفايبس كان في أفريكانز يعني هم بيسجلوا برضو الأصوات دي. نعم. خلينا نتكلم انترستيلر. شوف يا براء، ده الفيلم المميز فيه هو كيف انعملت الموسيقى، يعني الطريقة اللي هم قدروا كابتشر الانفايرمنت تبع الموسيقى. المميز دائما او اصعب مرحلة دائما في الفيلم هي كتابة الثيم. كيف تكتب الثيم. حتى في مقولة لهانز زيمر بيقول يعني لو وقت الاوسكار بيدونا اول 4 نغمات من النكست موفي حيكون ده احلى حاجة. اول 4 نغمات من النكست موفي اللي حيكتبه. اوكي، يعني بدل ما يعطوني جائزة بس يقولوا لي اول 4 نوتس من الفيلم الجاي عشان تسهل واو. بالضبط. شوف يمكن اي احد بدل المجال حيعرف انه اصعب حاجة هي كتابة الثيم. كيف انا اطلع بالثيم، بعد كده خلاص انا عندي الثيم اقدر اعمل فيه كل حاجة، اكثر سامبلز بطرق مختلفة فعلا. فهم لما عملوا انترستيلر عملوا الثيم، وبعد كده كانوا يبغوا يخلقوا جو غريب للمستمع، كانوا يبغوا يخلقوا جو من الهولينس، قداسة الروحانية ده. فإيسوا راحوا أول حاجة اعتمدوا آلة الأورغن. أيوة. في الفيلم لو اللي شاف الفيلم، وراحوا بعدين سجلوها جوا كنيسة. أوكي. وأخذوا الأصوات من الكنيسة وعيشوا المستمع بحاجة من الهولينس. واللي شاف الفيلم أكيد يعني لاحظ الموسيقى العظيمة اللي كانت بالفيلم. جزء أساسي كانت الموسيقى في انترستيلر. وتسمع لوحدها برضو محافظة على عظمتها حتى لو سمعتها لوحدها. صحيح. نايس. طيب من انترستيلر خلينا نروح مثلا على دارك نايت. قل لي. دارك نايت طبعا دارك نايت يعني الفيلم ده كان عظيم بالموسيقى تبعه. نعم. وكان يعني هو كان عبارة عن نغمتين بس، يعني المميز فيه الثيم تبعه كان نغمتين اللي سمع الفيلم بس. المميز كان فيه اللي عمله هانز زيمر هو كان الثيم ميوزك لجوكر، شخصية جوكر. فكان دخول الجوكر على الفيلم لازم يكون دخول مميز. فهانز زيمر عيش المستمع بحالة من التنشن، طريقة تجري عدم الارتياح. فبهذا المشهد هو استعان بعزف تشيلو. اوكي. من الطريقة اللي سووا فيها تنشن هي انه لعبوا التشيلو بطريقة مختلفة. لعبوا التشيلو لعبوه من اعلى وتر لاوطى وتر بطريقه من التنشن اللي يعني المستمع اكيد حتى لو ما بيعرف حاجه في الموسيقى اول ما شاف المشهد ده توتر. لانه المشهد ده هي مجرد ما تطلع شخصيه جوكر بيجي معاها الثيم بالضبط على طول هي. فالمشهد هذا عظيم، دخول فاكر انت فعلا يا اخي كانت عشان كذا التاثير الموسيقى يا اخي لا يمكن تجاهله. صح هيث ليدجر ممثل رائع كان، وصح صور نولان خرافيه، بس حتى لو عقلك الواعي ما لاحظ تفاصيل وتأثير ومدى قوة الإمباكت حق الميوزك، عقلك اللاواعي لا إراديا سلم نفسه لهذا الرجل ودخلت الأجواء اللي هو اختار إنه هو يدخلك. صحيح. طبعا على فكرة براء برضو هانز زيمر عامل مان اوف ستيل سوبرمان خوي أنا واتساب طبعا. هانز زيمر بالثيم تبع سوبرمان استعان بالدرمز. كانت الدرمز هي أكثر حاجة مميزة اللي شاف الفيلم. فهو طريقة تسجيله الدرمز كانت مختلفة. جاب أكثر من عازف درمز
لا ناس بتلعب درمز، حطهم في غرفة وأخذوا الصوت تبع الدرمز، أداهم الميلودي اللي لازم يعزفوه وعزفوه بطريقة مختلفة. أصله كمان يعني سوبرمان جاي من عالم تاني، فلازم يكون في شيء مختلف في الموسيقى، لازم تتسجل بطريقة مختلفة، تنعمل بطريقة مختلفة. صحيح. وهذا اللي سواه هانز زيمر الجينيوس يعني في الموسيقى. صحيح. طيب احنا لو قعدنا نتكلم في عبقرية هذا الرجل ما حنخلص. احتاج 3 4 5 6 فيديوهات عشان نحلل الطريقة اللي هو يفكر فيها والأعمال اللي ألهمت كثير من الموسيقيين. أنت تعرف برضو أنه رامين جوادي الموسيقار الأول في جيم اوف ثرونز هو أحد طلاب هانز زيمر. صحيح مزبوط. تعلم منه كثير قبل لا يبدأ مسيرته. شكرا جزيلا لك وائل على وجودك معنا وعلى حديثك، ومرة ثانية على وجودك في حياة فريق فيلمر وصنعك لهذه الهوية الموسيقية اللي نفخر فيها وكثير من المتابعين أعجبتهم. شكرا لكم أعزائي على حسن الاستماع. كان معاكم براء عالم ووائل حسين في عبقرية هانز زيمر. سبسكرايب حيخلي تواصلنا أسهل، لايك إذا عجبكم الفيديو، وقولوا لي مين في ناس لهم علاقة بصناعة الأفلام، سواء كانوا من الموسيقيين أو مدراء التصوير أو ناس غير المخرجين، لأن المخرجين لهم جماجمهم نفتحها نقدر نتكلم فيهم مع متخصصين زي وائل، نجيبهم هنا تحت في التعليقات. ودائما كونوا فيلمر. تقعد واقف. تقعد واقف يعني انت الحين صححت. توقف قاعد. مالك طاقك؟ ساطل.